آه ايه ده؟ مين فتح الباب؟ مين فتح الباب؟ هو مين اللي دخل وقفل الباب؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ الواد فين والبت فين؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ لا لا، يبقى كده ده حوار، لا يبقى كده الموضوع فيه حوار. ايه ده؟ ايه ده؟ مش قلت لك انت خدتي الكاب برضه؟ لا والله. لا والله. امال مين اللي خده؟ انت اللي فتحتي باب الشقه دلوقتي؟ والله لا يا بابا. والله لا. برضو ولا انت ولا هي، مين فيكم اللي فتح الباب؟ ربنا ما انا. والله ما انا. امال مين فتح الباب؟ الله اعلم. اياد، الباب الشقه فتح لوحده والمفتاح اترمى عليا والشنطه دي اترمت عليا. بابا الشنطه بتاعتي اترمت. ايه؟ الشنطه بتاعتي اترمت. شنطتك ما اترمتش، بس اعمل في امك انت وهو. بقول لك ايه؟ بابا طالما الشنطه بتاعتي ما اترمتش بقى ايه؟ مش انا والله. الواحد جعان قوي. قوطه ب6.5 وهاكل لي كيلو ونص. وانا هاكل كيلو ايه ده انت كده يا انت؟ انا قاعده جنبك من ساعه ما انت جبت طبق القوطه. ماشي يا اياد وانا انا هقول كنت هاكل قطايه واحده بس. والله. طب ما انت قلت القوطه بكيلو، القوطه ب6.5 وانا هاكل كيلو ونص. والله لا اقول لبابا يا اياد. يعني يا بنت تعالي كلي معايا. طب بجد؟ تعالي يلا. ويا ده الدنيا بقت حر قوي. انتوا بتعملوا ايه يا بنت وهي؟ انتوا بتعملوا ايه؟ حرام عليكم، حرام عليكم، انتوا بتعملوا ايه؟ حرام عليكم، حرام عليكم. وانت بتقول ايه؟ القوطه ب6.5 وهاكل كيلو ونص، وانت بتقولي هاكل كيلو ونص. حرام عليك، حرام عليك، حرام عليكم. ماشي يا اياد؟ ماشي ماشي ماشي. وانا هخلع انا بقى يا بابا. يا بنت البنت راحت فين يا بنت؟ طب انا كمان بابا